اخ، شكد جوعان اني. هسه احطك بالفرن واكلك اكل. طول بالضبط 15 دقيقة، وراح ابع لي مسلسلة تركية وارجع له. ماما، انا حرقت الاكل، تعالي سوي لي اكل. اي والله صدق، انا نفس الحكي قلت له همينات. دي يلا، هسه انا جاي لك ولا تنسى. أوه، خربطت. اي والله صدق، انا نفس الحكي قلت له همينات. دي يلا، هسه انا جاي لك ولا تنسى. اوه، خربطت. والله انا ما تم نفس الحكي قلته همينات، وانا هسه جاي لك. زين، أوه. يلا، هسه أنا جاي لك. زين، حضر فيفا. اخ، شكد مريح الفراش. وين موبايلي؟ وين موبايلي؟ وين موبايلي؟ وين موبايلي؟ موبايلي وينه؟ موبايل، موبايلي وينه؟ وين موبايلي؟ طلع بجيبي. ايوه، اخيرا حقدر انزل صور على اللابتوب، بس ادخل USB. ليش ما قاعد يدخل؟ خب بالعكس، دقيقة، نفس الشيء بالجهة الثانية، نفس الشيء. طب طب، الا اشتري لابتوب جديد. دقيقة، ها، شو تجيب؟ ايش تسوي هنا؟ يعني وين؟ انا منو؟ اهلا بكم اصدقائي. كانت اكثر الشغلات المزعجة اللي بنظري او بنظر اي واحد اعتقد، يعني اشخاص لك مزعجة. لا تنسى تحط لي like عشان تشجعني اسوي فيديوهات اكثر، ولا تنسى تشترك بالقناة اذا انت مشترك او يوصلك كل جديد. طبعا الاشتراك ببلاش. اشوفكم حلقة جديده، مع السلامة.